لبنى عقلها صغير، تزعلش منها. تشغليش بالك بيها. اها، ما اشغل بالي بمين؟ انا عندي غيرك انت واخواتك، ربنا ما يحرمني منكم ابدا. مش القصد يا اما، انا اقصد يعني. بقول لك ايه يا حسن، انا عارفه حبيبي ان اللي في قلبك كلام غير اللي بتقوله عينك. يا ولدي الوجه اللي في قلبك انا بسمعه بقلبي. الايام حتنسيني. طب ما تقول لي، تكلم معاي فضفض بالك، والله حتى لو عايز تبكي ابكي على كتفي حبيبي. الا انا ده انا امك، سترك وغطاك يا حبيبي. مش مهم انا، المهم ابقى حكيم. تحبيه؟ الا حب طبعا، مش حته منك يا واد. بتحبيه هو اكتر ولا والد مروان؟ بحبه هو والد مروان، اعز الولد ولد الولد، وانت كمان بكره تعرف جرب. بحبهم التنين، بحب ولدك طبعا. ولا انت بتسال يعني كمن امه مفيده؟ بالك مروان زمان كان عنده جي 7 سنين كده، جهل ابوك وقال له هاخد اخويا حسن ونروح المولد. انا قلت لا يضيع منك. ابوك قال لي سيبيهم رجاله، مروان هيخلي باله من اخوه. سكت شويه ورجع مروان من غيرك. قلت له اخوك فين يا وان؟ قال لي ضاع مني في المولد، وانا مت صوت وقلت لابوك انت السبب، انا عايزه ولدي، هات لي ولدي. ونزلنا ندور عليه مش لاقيينك لا في المولد ولا في السوق ولا في أي حتة. مروان ده كان حيموت عليك فين وفين. جه مروان وقال جيت أخويا تعال، رحنا معاه عشان نشوفك فين. لقيناك فين؟ فين يا أم؟ قاعد جنب راجل عجوز نايم في الشارع. قال إيه الراجل ده عنده حمير بيأجرها للعيال في المولد يلعبوا بيها. قال لك يا واد أنا تعبان هنام شوية وانت خلي بالك من الحمير، تخليش انت بالك لا تقعد جاره وتأجر الحمير وتشلوا الفلوس القرش على القرش. أجر حمير؟ جد يما؟ والله جد. ومروان فضل ماسك لك الحكاية دي يمكن فوق 10 سنين، وكان مسميك أخويا بتاع الحمير. طبعا انا كنت بتضايق منه. عمرك ما كنت بتضايق من اخوك، كنت بتضحكوا وتلعبوا مع بعض. ربنا يروقكم ولا يحرمكم من بعض ابدا. طول عمرك حنين وقلبك حلو يا حسن. حسن فين؟ يا حسن تعالى يا حسن، سندوها يا بنات. فين؟ مالها؟ تعالى يا حبيبي. ألف ألف مبروك. على إيه؟ مراتك حبلة يا حسن. مبروك يا حبيبي. طلعوها فوق يا بنات. يلا تعالى. جبرية. إزيك يا أختي عاملة إيه؟ حلوة حبيبتي. وحشتيني. أنا كمان اتوحشتك. اقعدي. قعدت. عاملة إيه؟ حلوة بنتك حبلة. آه يا أختي الحمد لله يا رب العالمين. يلا مبروك عليها يا وحسن، ربنا يجبر خاطرهم يا أختي. ربنا يتمم لها بخير يا رب ويطعمها بإذن الله. أمين. عايزاكي في كلمتين. خير قولي. عايزين نعمل حاجة كده لله. ومال؟ نذبح عجل. نذبح حبل أو ياخد العين عشان ربنا يطعمها يا أختي ويتم لها بخير. أمين أمين. وعايزه اقول لك حاجه كمان وانا عارفه ان انت هتوافقيني. قولي حبيبتي. عايزه حسن يود اخوه مروان ويتصالحوا، ما هم اخواتي يا جبريه، والضفر يا اختي ما بيطلعش من اللحم. وعارفه لو مش عيب انا كنت قلت لمروان تعالى انت صالح حسن، بس ما يصحش مروان هو الكبير. مش وقت الكلام ده يا كريم. قرأ ايه يا جبريه؟ وانا يا اختي كل ما اقول لك حاجه تلوعيني وتقولي مش وقت الكلام ده وترجعي تعملي عكسها. لا يا جبريه كده انا هاخد على خاطري وازعل.
كريمة. نعم. دلوك أنا ما فيش في بالي غير عبد الحكيم الصغير وعبد الله اللي جاي في السكة. وش عرفك إنه ولد وحتسميه عبد الله كمان؟ أمال إيه؟ هو إحنا عندنا أغلى من عبد الحكيم وعبد الله، واللي أنت عندك كلام تاني؟ لا ما عنديش، بس فريدي يعني ربنا كرمهم ببنت. أبوها يسميها، هو اللي بتاع بنات. تلاقيكي يا أختي عايزة تسميها جبرية. صح، حلو اسم جبرية، نسميها الجبرية ليه؟ وماله؟ نسميها جبرية ونندهلها بكريمة. أنا قلت أجي وأقعد معاك، بس لو عاوزني أمشي أوكي ممكن أمشي عادي. تمشي فين يا حبيبتي؟ أنا عايزك جنبي طول عمري، خليكي قاعدة ما تمشيش. بتفكر في إيه؟ فيكي طبعاً يا ريم. متضايق صح؟ أكيد يا حبيبي، قعدتك على كرسي متحرك كده مش سهلة، إحساس بالتكتيفة بشع. وأنا عمري ما تخيلت إن أنا أكمل حياتي كلها اللي جاية وأنا قاعد على كرسي متحرك. لا ما تقولش كده، هتمشي هتمشي وهترجع أحسن من الأول كمان. تفتكري يا ريم هرجع زي الأول تاني؟ اخسى عليك. لا بجد بجد ما تفكرش كده، لازم تحس كده من جواك إن أنت هتقوم وترجع تبقى كويس وتمشي، كل حاجة هتبقى تمام التمام. يا حبيبتي أنت عارفة أكتر حاجة مداني أمل في بكرة ومداني باور فظيع إن أنت هتفضلي جنبي طول عمرك، مش هتبعدي عني أبدا. يا حبيبي أنا لا يمكن أسيبك أبدا، أنا هفضل طول عمري جنبك، هبقى عينك اللي بتشوف بيها، إيديك ورجليك كمان. بس أنا مش عايزة أتقل عليكي. لا بجد بجد هزعل منك، ما تقولش كده. يعني أنا لو حصل لي كده هتعمل إيه؟ بعد الشر عليكي. لا بجد بجد هتعمل إيه؟ هتسيبني؟ هتقول خلاص أهي راحت؟ أسيبك إزاي يا ريم؟ أنا ما أقدرش أسيبك يا حبيبتي. أنا جنبك طول العمر وعمري ما هسيبك أبدا. يا حبيبي إذا كان في حد فاكر إن عادل وقع فده مستحيل، مستحيل تقع طول ما أنا جنبك. أصل أنت بجد ما تعرفش ريم. مين اللي قال كده؟ أنا ما أعرفش ريم. إزاي بقى؟ أنا عارفك كويس أوي يا ريم، عارفك أكتر من نفسك. بقولك بحبك وما أقدرش أعيش من غيرك. بس عارف يا ريم أنا في حاجة مجنناني بجد، نفسي أعرف مين اللي فكلي فرامل العربية.